حبيباتي، رجعت لكم فيديو جديد او جوج فيديوهات. واحد اللي غيكون فيه هذا المكياج هذا اللي كتشوفوا فيه خفيف ويومي، وهذا اللي غنديرو دابا ديال الايلاينر. خطوات سهله جدا باش ديروا الايلاينر ديالكم. كيف ما كتشوفوا كنوجد العين ديالي بلانتي ستارن باش نوسع البلاصه ديال العين، لان انا العين ديالي مبطنه، باش نعطي مساحه اكثر واكبر للعين فين نخدم بالاي شادو. كيف ما كتشوفوا خديت الاي شادو الكونسيلر، سمحوا لي، الكونسيلر ديال فيتمي ديال ميبلين هو اللي غادي نخدم به. تقدروا ديروا باز ديال الاي شادو، مي انايا كنفضل لانتي سان. خديت فرشات او لا بانسو لا براش اللي سنين هادو الصغيبات ديالها واسعين شويه وكبيره باش نقدر ندمج بها لانتي سان. من بعد غادي ناخذ بانانا باودر. خديت هذه ديال لا مارك بيس، زوينه وخفيفه، ما كتبقاش كتبان طبقه ثقيله على العين او لا تحت العين فين ما درتوها. كنثبت بها الكونسيلر باش ما يبقاش ليا الخطوط منين ندير الاي شادو. من بعد خديت لا باليت ديال هدى بيوتي، خديت منها دي كولور نيود. خديت هاد الكولور الاولى ودرتها في كسرة العين، كندمجها. كما قلت لكم غيكون مكياج خفيف، ما غاديش نتقل بزاف وما غاديش نكثر عليكم في لي تكنيك باش ديروا المكياج اولا بالخطوات باش ديروه، لان الهدف هو الايلاينر. هذا الفيديو ماشي هو الاي شادو. درت نفس الحاجه في العين الثانيه وكنحاول ندمج وندوبو في وسط من الجفن، يعني يولي اللون مخلط في الجفن، ما يبقاش يبان غير محطوط. غنزيد اللون الثاني. البنات ما تديوش على ضفاري لان باديه تريتمون، ما نقدرش ندير فيهم لا سباغ لا والو كنعتذر. زدت اللون الثاني اللي غادي شويه على الغوز، وخديته بفرشه اللي صغر من الاولى ودرته في الجفن المتحرك. كنحاول انني ندمجه مع الاول باش ما يبقاش ليا خط فارق من بيناتهم. خديت فرشاه اللي كبيره ودمجت بها الخط الفوقاني باش حتى هو يدوب في وسط من الجفن وفي وسط من عظمه الحاجب. عندي جوج الانواع ديال الايلاينر، ايلاينر جيل ديال فلورمار مع الفرشاه ديالو اللي رقيقه بزاف، وايلاينر فوتر اولا قلم ايلاينر ديال اسانس. التقنيه اللي قلت لكم هي اننا غادي نديروا الركن الخارجي بتقنيه 3 ديال النقط اللي سهله للجميع البنات اللي كيجيهم الايلاينر صعيب. كتشوفي في مرايه اللي كتكون قدامك وعينك محلوله، كديري 3 ديال النقط. النقطه الاولى اللي هي اخر نقطه كتشوفي في الجفن المتحرك فين عندي انا داك الخط ديال العين. النقطه الثانيه هي الفتحه، اخر فتحه ديال العين لتحت. والنقطه الثالثه هي الطول اللي بغيتوه يكون في الايلاينر. من بعد كتلاقيو بيناتهم، كيجيكم مثلث كتلاقيو بيناتهم وكتعمروهم بالايلاينر. كيف ما شفتوا هنايا عمرت. غندوز للعين نكملها كامله. كندير خط رقيق بزاف لاصق على الرموش، حيت انا عندي عيني مبطنه وصغيره. الا زدت خط غليظ غادي نزيد نصغر من العين ديالي. هنا فضلت انني نخدم بالقلم الايلاينر وما نخدمش بالجيل، لانني نتحكم فيه اكثر. وحتى البنات اللي كيكونوا ما كيتحكموش في يديهم بزاف، كتجيهم قلم بحال اللي كيكتبوا كيجيهم ساهل. درت الزاويه الاماميه ديال العين، جبدتها غير شويه باش نعطيها داك الشكل اللوزي. من بعد خديت القلم، خديت الجيل لاينر، خديته باش نعمر به البلايص اللي بقاو ليا خاويين. فاش كتكونوا كديروا الايلاينر كيبانوا لكم بلايص اللي كيكونوا ما عمروش مزيان بالقلم، عمرتهم. وهذه حتى هي تقنيه انك تجبدي كيبان لك الفراغات اللي كاينين. خديت قلم كحل ديال باستيل وغنكحل به الجفن العلوي، يعني خط الرموش العلوي غنكحلو باش ما يبقاش الفرق ما بين خط الرموش والعين والايلاينر، كيكون مدموج وكيبان خط واحد اسود. من بعد غندير ماسكارا عادي. اللي بغات دير رموش خفاف
بغات تخرج بهم اولا هذا مثلا بغات ديرو في خرجه اولا صواغي، تقدر تزيد الرموش اللي يكونوا خفافين. غنعاود نفس الطريقه في العين الثانيه 3 ديال النقط. النقطه الاولى وانا كنشوف نيشان في مرايه، راه انا عندي مرايه قدامي كبيره ومرايه صغيره شادها في يدي باش تقرب ليا. 3 ديال النقط. النقطه الاولى هي في الخط اللي كيبان هو الخط الثاني ديال اللي كنقولوا حنا كسره العين، كتشوف واحد الخط فوق عيني هذاك اخر نقطه فيه، وفتحه العين نقطه حتى هي، والطول ديال الايلاينر. الطول نتوما اللي كتحكموا فيه بهذيك النقطه الثالثه. من بعد درت مثلث عمرته وكملت العين كامله بحال الطريقه الاولى. يعني هذه الطريقه يقدر اي شكل ديال العيون يديرها، وانا اللي كنصحكم به انكم ما تصاوبوش وانتم عينيكم مسدوده كامله، خصوصا المثلث الخارجي خاصو يكون العين محلوله باش كتشوفيه يكون مجبد، حيت الا درتي وانت عينك مسدوده كيبان مزيكزاكي، ملي تحليه كيبان مزيكزاكي وغادي يخسر الشكل ديال العين وليو ما يصاوبها في عوض ما يصاوبها ويردها زوينه. درت نفس الحاجه المثلث ديال الركن الامامي للعين غير باش نعطيها الشكل اللوزي. هاد الحركه اللي ما بغاتهاش تقدر تفاداها، اللي ما بغاتش تكمل حتى للقدام ديال العين. والعين اللي مدوره من الافضل ان يديروا غير الركن الخارجي، الزاويه الخارجيه والزاويه الاماميه، ما يديروش الوسط ديال العين لان غيزيد يدورها، في حين ان الا داروا غير المثلث الخارجي والداخلي غيجبد العين، غيعطيها شكل مجبد. هنا كنجيب كوطونتيج وكندير لي غوتوش، كنمسح داكشي اللي ما عجبنيش، ونجيب قلم الكحل وندير نفس الحاجه، نكحل عيني باش كندمج الالوان كيبان خط واحد اللي غادي نزيد الماسكارا ومن بعد ندير الهايلايت في عظمه الحاجب. ما غنديرهاش في الزاويه الاماميه ديال العين لان مازال الفيديو الثاني فيه المكياج كامل، هو اللي غندير فيه في الزاويه ديال العين لان مازال غنكمل حتى خط الرموش التحتاني بالمكياج. كنتمنى انكم تشوفوا الفيديو الثانيه وتخليوا لي في لايكات في هذه ولايكات في الفيديو اللي موراها وتبارطاجيو. بيزو.